لا، احنا ماذا بينا، شوف، انا قبل ما ممثل راني منتج ايضا، ماذا بيا سما انا كون نصيب نبدا مور رمضان نبدا. كون نصيبو، لكن il faut dire aussi بلي كاين des sponsors derrière tout ça. Un producteur ما يقدرش يريسكي بروحو، يبدا بدراهمو ومن بعد يدخل في حيط. تسمى على الاقل يتكل على ال sponsor ولا la chaîne تعطيه l'avance تاع 30 40% باش يبدا بها. donc pour citer، حنا الناس بزاف ريسكاو، enfin بزاف، deux ou trois personnes ريسكاو، سليم عارفينهم، منهم المرحومة ريم غزالي اللي elle a investi son argent، باعت ذهبها وباعت طوموبيلتها باش دارت production، ومن بعد انا عارفين la fin كيفاش صرات. تسمى مسكينه elle a investi de l'argent ومن بعد elle a pas eu de retour. تاعك على بالك. Donc elle a pris un risque. Je suis d'accord. Donc انا ك producteur je prends pas de risque. متفق معاك، لا. هذا مك. لا، متفق معاك، اذا تكون تحب ال métier لازم تاخذ ال risque، خاطر حتى التاجر البسيط اللي هو في الحومه ياخذ risque. Ça c'est pas le même risque سفيان، risque تاع مليون ماشي كيما risque تاع زوج ملاير ثلاثة. ماشي كيف، لازم تنظيم. Oui، ماشي كيف. انا risque، انا شوف، انا risquer معاك 100 مليون à l'aise، بصح فوق 100 200 يبدا اللعب يخشان خويا، لا. Ça dépend, ça dépend.